أصحابي عاملين ايه؟ وحشتوني جدا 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 كتير اوي، وحشتوني. يا رب كلكم يكونوا كلكم بخير بتشوفوا الفيديو ده. دلوقتي احنا بنلعب ندوس على الزرار. كلنا بندوس على الزرار. يلا يلا نبدأ. ايه ده؟ يا رب يكون كلنا مرضى. يا رب اللي بيحصل في كوكبنا ده، يا رب يكون احنا كلنا مرضى. الله، احنا نوصل لغايتنا. لا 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 لا. نبقى نموت نقعد فوق. كورة. نجمع فلوس. Great. I'm gonna cross the scores. Cross the score. لا بيتي قوية. ايه ده؟ لا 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 كلنا انا ده كان مش موجود. مش عارفة. من زمان نقول بردون. اللعبة بجد تحفة أوي. أنا عاملاها عشان انتوا اللي تجيبوا.
ده بيرجع في الزمن. افهم. طب لا لا لا، مش هنقعد كده كتير بالله. علي، انا عملت ايه في حياتي؟ انا عملت ايه يا جدع؟ علي ما تشلونيش. يلا جميع جربنا حاجات كتير اوي. وده كان الفيديو، رب يكون عجبكم الفيديو. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. نط اشتراك في القناة، فعلوا الجرس، وصلوني كتير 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 جدا. ممكن. يلا سلام يا صحابي.